طيبة التعليمية، مدرسة كل أسرة. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طلبة والطالبات المرحلة الثانوية الصف الأول، الأمهات الكريمات، الآباء الأفاضل، السادة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في برامج الحصص المدرسية على قناة تفوق فضائية، وإنني سعيد أن ألتقي بكم مرة أخرى لشرح مادة الجغرافيا والدراسات البيئة للصف الأول. وهذا الكتاب كما سبق وذكرنا بأنه يتكون من 3 وحدات. الوحدة الأولى هي الجغرافيا الطبيعية، والوحدة الثانية هي تمثل في المناخ والأقاليم النباتية، وأخذنا فيها بعض من الحصص. واليوم نتعرض للوحدة الثالثة وهي تتمثل في الخرائط الكنتورية. والخرائط الكنتورية يعني إذا نظرنا لها بنلقى إن هي مهمة شديد، والجزء الموجود في الصف الأول يترتب عليه أيضا لطلاب الشهادة الثانوية، وبنلقى أنه هنالك سؤال كامل عن الخريطة الكنتورية في امتحان الشهادة الثانوية. ولذلك سوف نتعرض لهذه الأجزاء بالتفصيل. والآن نبدأ لدراستنا وشرحنا للخرائط الكنتورية. أول حاجة إذا جينا نتحدث عن الخرائط الكنتورية فلا بد أن نتحدث عن الخرائط. والخرائط تعد الخرائط من أهم الوسائل البصرية التعليمية، ولذلك بنلقى إن هي تعكس لنا الظواهر الطبيعية والظواهر البشرية الموجودة على سطح الأرض. وهذه الظواهر الطبيعية هي موجودة على الطبيعة دون تدخل الإنسان فيها، عكس ما هو بالنسبة للظواهر البشرية. وهذه الظواهر الطبيعية تتمثل لنا في أول حاجة الجبال والتلال والهضاب والمرتفعات. أما بالنسبة للظواهر البشرية بنلقاها إنها تتمثل لنا في كل ما أوجده الإنسان وإنشأه وصنعه على سطح الأرض من مدن، من قرى، من مصانع، من مناطق تجارية، من مطارات. كل هذه الأشياء قام بها إنشاءها الإنسان، ولذلك بنلقى إنه هي تمثل لنا في شكل رموز بسيطة وتسهل قراءتها ومعرفتها. أيضا تطور الخرائط كان أول حاجة أوضحت الدراسات الأثرية أن الإنسان عرف الخرائط منذ الحضارات القديمة واستخدمها في الأغراض العسكرية، وكذلك استخدمها في الأغراض التجارية، وأيضا توضيح الحيازات للأراضي، وهذا كله من أجل فرض الضرائب. فإذا هذه الحضارات القديمة استخدمت هذه الخرائط في بعض من الأشياء تمثل في الأغراض العسكرية وكذلك الأغراض التجارية وأيضا حيازات للأراضي. وبنلقى إنه كل ذلك من أجل فرض الضرائب على هؤلاء أو على هذه المناطق التي توجد فيها الخرائط. أيضا هنالك ما يسمى بالخريطة البابلية، وهذه الخريطة البابلية بنلقاها إنها تعتبر أقدم خريطة عثر عليها الإنسان حتى الآن، وهي خريطة بابلية تعود إلى مدينة بابل في العراق. وبنجد أن عمرها حتى الآن أو يتمثل حوالي 4500 سنة. وأيضا بنلقاها هي مرسومة على قرص من الطين المحروق، والقرص من الطين المحروق معناه الفخار. وأيضا بنلقاها يرجع تاريخها إلى الألف الثالثة قبل الميلاد. فإذا هذه خريطة تعتبر من أقدم الخرائط التي عثر عليها الإنسان، وهي خريطة بابلية تعود إلى مدينة بابل في العراق، وعمرها الآن حوالي 4500 سنة، وهي مرسومة على قرص من الطين المحروق أي من الفخار، ويرجع تاريخها إلى الألف الثالثة قبل الميلاد. أما الخرائط بالنسبة لخرائط قدماء المصريين بنلقى إن هذه عكست لنا خرائط الحضارات القديمة. المناخ
الذي يتمثل فيه المناخ الاجتماعي والمناخ الفلسفي والمناخ الاقتصادي في ذلك الوقت. وأيضا فهي كانت بسيطة وعملية بشكل واضح، ونجدها أيضا كانت ترسم على ورق البردة. ورق البردة معناه هو نبات مائي، وهذا النبات هو عنده أوراق عريضة، ولذلك بدأ فيها رسم هذه الخرط. ونجدها أيضا بيّنت لنا هذه الخرائط تمثل في أشكال الملكيات الزراعية الفردية وأبعادها بكل وضوح، وأيضا بيّنت لنا ورسمت لظاهرات بشرية متفردة. فإذا هذا تطور بالنسبة لخرائط قدماء المصريين، نجدها إنها عكست لنا الحضارات القديمة للمناخ الاجتماعي والمناخ الفلسفي والاقتصادي. أما بالنسبة للخرائط عند الرومان بنلقاها إنها تتمثل لنا في أول حاجة حرص الرومان على الخرائط العسكرية، والسبب في ذلك يرجع لأنه هذه الخرط توضح الطرق والاهتمام بالتوسع في الرقعة بالنسبة لدولتهم عن طريق الحرب، وأيضا حرصهم على نقل خيرات تلك البلاد التي كانوا يحتلونها إلى عاصمتهم روما. أما بالنسبة للخرائط عند العرب والمسلمين بنلقى أنه اهتم العرب والمسلمين بالخرائط والنماذج الدقيقة، وكذلك بنلقاهم استخدموا هذه الخرائط في التعليم الجغرافيا في مؤسساتهم التعليمية. إذن العرب اهتموا بالخرائط ورسم النماذج الدقيقة، واستخدموا خرائطهم في التعليم بالنسبة لمؤسسات التعليمية في الدول الإسلامية والدول العربية. وكان اهتمام المسلمين كبيرا بالخرائط، خاصة الخرائط البرية والخرائط البحرية على حد سواء. وبنجد أنه من أهم علماء العرب والمسلمين هم يتمثلون في الخوارزمي وكذلك المسعودي وأيضا الإدريسي. هؤلاء هم ثلاثة من علماء العرب والمسلمين اهتموا بالخرائط واهتموا بالنماذج بالنسبة للخرط وبالنسبة لرسمها. أيضا بنلقى أنه هنالك في بعض الأسئلة يمكن أن تأتي في بعض من الامتحانات في هذه الجزئية بالنسبة لهؤلاء المسلمين العرب، وأيضا يتمثل لنا في الخوارزم. والخوارزم مثلا يعتبر هو واضع الأساس الأول لعلم الخرائط العربي الإسلامي. وإذا سألنا من هذه الإجابة صحيحة أم خطأ فممكن تكون هي إجابة صحيحة. وأيضا يعتبر مسعودي والإدريسي من أشهر صناع الخرائط المسلمين، وأيضا الإجابة هي إجابة صحيحة. لكن إذا كان قلنا يعتبر المسعودي أو الإدريسي هو واضع الأساس الأول لعلم الخرائط العربي الإسلامي، معناه الإجابة تكون خاطئة. وإذا عكسنا بأنه يعتبر قلنا الخوارزمي من أشهر صناع الخرائط للمسلمين، معناها الإجابة حتكون خاطئة. أيضا بنلقى أنه تجاوز الإدريسي صناعة رسم الخرائط ووضع نموذجا للكرة الأرضية، وضع نموذجا للكرة الأرضية بنلقاه هو يتمثل لنا في الإدريسي. وإذا كان الإجابة بالنسبة للمسعودي أو بالنسبة للخوارزمي معناها حتكون خاطئة. أيضا تعتبر خريطة الإدريسي هي أعظم إضافة قدمها المسلمون إلى علم الخرائط، قدمها المسلمون إلى علم الخرائط، معناها الإجابة أيضا شنو صحيحة. وبنلقى أنه هنالك كتاب للإدريسي، هذا الكتاب يسمى نزهة المشتاق في اختراق الآفاق، وهذا الكتاب يضم لنا حوالي 70 خريطة، ولذلك بنلقى أن الإجابة صحيحة. وإذا كان الرقم زاد من 70 معناه الإجابة هي خاطئة. أيضا بنلقى أنه هذه الخرائط يعني تمثل لنا فيها مجموعة بتاعت أنواع للخرائط، ونلقى أنه أنواع الخرائط تتمثل لنا في نوعين، يا إما تكون هنالك خرائط طبيعية أو خرائط بشرية. فإذا أنواع الخرائط اثنين، يا إما تكون خرائط طبيعية أو خرائط بشرية. مرات يجيب لنا سؤال أذكر اثنين من أنواع الخرائط، معنا حنذكر خرائط طبيعية وكذلك الخرائط البشرية. إذا جينا نتحدث عن الخرائط الطبيعية بنلقاها تتقسم إلى 3 أقسام. أول هذه الخرائط بنلقاها تمثل لنا في الخرائط التضاريس،
وأيضا 2 بنلقاها تتمثل في خرائط المناخ، و3 بنلقاها تتمثل لنا في خرائط الحيوية. فإذا أنواع الخرائط الطبيعية هي 3، يا إما تكون خرائط تضاريس أو خرائط للمناخ أو الخرائط الحيوية. نجي نشوف كل واحد على حدة. فمثلا إذا تحدثنا عن الخرائط التضاريس، بنلقى هذه الخرائط التضاريس تتمثل لنا أو تهتم لنا بإظهار أشكال التضاريس الأرضية الموجودة على سطح الأرض. هنالك أشكال لتضاريس الأرضية موجودة على سطح الأرض، ونستخدم فيها أو يستعمل فيها التلوين، وكذلك أيضا يستخدم فيها التظليل. ومن أمثلتها بنلقاها تتمثل لنا في الجبال والتلال، وكذلك الهضاب والسهول، وأيضا بنلقاها تمثل فيها الأودية النهرية ومجاريها، وأيضا نلقاها أشكال للسواحل. فهذه هي أشكال التضاريس الموجودة على سطح الأرض من جبال ومن تلال وهضاب وسهول وأودية نهرية وكذلك مجاريها وأشكال للسواحل. أيضا إذا جينا نتحدث أو نتعرف عن خرائط المناخ، فبنلقاها هي التي توضح الظاهرات المناخية السائدة على سطح الأرض أو على كل سطح الأرض أو على جزء من سطح الأرض. فهي توضح عناصر المناخ المتمثلة في الحرارة ومتمثلة في الأمطار وكذلك متمثلة في الضغط الجوي وأيضا متمثلة في اتجاهات الرياح. فإذا بنلقى إنها تتمثل لنا في استعمل فيها هذه الخرائط أيضا التلوين والتظليل. فإذا خرائط المناخ نلقاها هي توضح لنا يعني الظاهرات المناخية السائدة على كل الكرة الأرضية أو على جزء منها في أي جزء من سطح الأرض، وهي تتمثل في الحرارة، الأمطار، الضغط الجوي والاتجاهات واتجاهات الرياح، وكذلك نستخدم فيها التلوين والتظليل. أما بالنسبة للخرائط الحيوية، وهذه الخرائط الحيوية هي التي توضح الاختلاف أو الاختلافات الموجودة على سطح الأرض في توزيع الحياة النباتية أو التربة. ولذلك بنلقى إنها تستخدم أو تستعمل فيها الألوان والتظليل لبيان مختلف هذه الأنواع من النباتات الطبيعية والأنواع من أنواع التربة. وأيضا بنلقى إنه هنالك بعض من النباتات هي بتكون يعني مجموعة كبيرة، وكذلك هنالك أنواع من التربات. أما النوع الثاني من هذه الخرائط هو يتمثل لنا في الخرائط البشرية. والخرائط البشرية هي تتقسم لنا إلى 4 أقسام. أول حاجة تتمثل في خرائط التوزيعات الاقتصادية، وكذلك تتمثل لنا في الخرائط السكان، وثالثا في خرائط العمران، ورابعا في الخرائط السياسية. إذن أنواع الخرائط الطبيعية قلنا هي 3، وأما أنواع الخرائط البشرية هي 4، تتمثل في خرائط التوزيعات الاقتصادية، وكذلك خرائط بالنسبة للسكان، وأيضا خرائط العمران، وأيضا خرائط سياسية. إذا جينا نتحدث عن الخرائط التوزيعات الاقتصادية، هذه تمثل لنا في الأنشطة الاقتصادية، وهي التوزيع لأوجه النشاط الاقتصادي. والأنشطة الاقتصادية هي كثيرة جدا، سواء كان ذلك تمثل لنا في زراعة أو زراعيا أو معدنيا أو تجاريا، أو مثلا في نشاط اقتصادي أو نشاط صناعي أو نشاط للخدمات. هذه كلها تسمى بالأنشطة الاقتصادية. وأيضا تستخدم فيها التظليل أو نستخدم فيها التلوين أو نستخدم فيها الرموز لإظهار الاختلافات بين هذه الأنشطة، سواء كان زراعيا أو سواء كان معدنيا أو سواء كان تجاريا. طيب، ده بالنسبة للخرائط الجغرافيا الاقتصادية. أما بالنسبة لخرائط السكان بنلقاها إنها تتمثل لنا في توضح اهتمام بإظهار توزيع السكان وكثافة السكان وتركيب السكان. توزيع السكان معناها هي الطريقة التي ينتشر بها السكان على سطح الأرض، والطريقة هذه هي يعني على كل قارات العالم. كل السكان نلقاهم ينتشرون على مساحات واسعة من العالم، سواء كان ذلك في القرى أو سواء كان ذلك في القرى معناها الريف، أو إذا كان في المدن أو الحضر. وكثافتهم
يعني هذه الكثافات هي بتختلف من مكان إلى آخر على حسب ما هو موجود على سطح الأرض، وما الأسباب التي تؤدي إلى وجود هذه الكثافات أو عدم وجودها في بعض المناطق الأخرى. وتركيبة السكان معناها المقصود بها هو توزيع السكان من حيث الذكور ومن حيث الإناث. أيضا يكون التعبير عنها بألوان أو بأنواع مختلفة من الرموز، ويمكن استخدام فيها التلوين والتظليل. أيضا بالنسبة لخرائط العمران بنلقاها إنها تختص لنا بتوزيع المراكز الاستيطانية سواء كانت ريفية أم حضرية. وأيضا الخرائط السياسية هي النوع الرابع من هذه الخرائط البشرية، تتمثل لنا في اهتمامه بتوزيع الوحدات السياسية في قارات العالم أو داخل الدول. وقارات العالم هي 6 قارات، فإذا نحددها بحدود سياسية. وكذلك مثلا إذا أخذنا قارة أفريقيا بنلقى أن تكون لنا أكثر من 54 دولة، وهذه ال 54 دولة معناها هنالك حدود سياسية تفصل بين هذه القارات. وإذا أخذنا مثال واحد من هذه الدول مثلا دولة السودان بنلقاها أنها تكون لنا من 18 ولاية، وهذه الولايات نلقاها أيضا فيها حدود سياسية بيناتهم، وهنالك خطوط، هذه الخطوط هي الوحدات السياسية التي تفصل بين كل ولاية وأخرى. وحتى الولاية ذاتها هي تتقسم لبعض من المحافظات، والمحافظات أيضا تتقسم إلى بعض من الوحدات. فلذلك بنلقى أن هذه كلها تمثل بواسطة وحدات سياسية تفصل بين هذه الخطوط بين هذه الوحدات السياسية وبين القارات للعالم. وغالبا ما يعبر عنها بالألوان، غالبا ما يعبر عنها بالألوان. أما إذا جينا نتحدث عن الخريطة، وهذا كله ما يعني ذكرناه هو ينصب في تطور هذه الخرائط. لكن إذا نتحدث عن الخريطة أو مفهوم الخريطة بنقول هي عبارة عن رسم مصغر على لوحة مسطحة من الورق في بعدين دون البعد الثالث، والبعد الثالث وهو الارتفاع وبمقياس رسم معين. إذن استبعدنا في هذه الجزئية في هذه الخريطة هو الارتفاع، وإننا لا نستطيع أن نرسم الارتفاع على ورقة مسطحة من الورق فيها بعدين. البعد يا إما يكون هذا البعد هو الطول، والبعد يكون الآخر هو البعد بالنسبة للعرض. فإذا هذا خط بالنسبة لنا لهذه الخريطة هو الطول، وهذا الخط يمثل لنا هو البعد الثاني بالنسبة للعرض. ولذلك بنلقى انه استبعدنا في هذه الخريطة الارتفاع. اما بالنسبة للخريطة بنلقى ان هي وسيلة عالمية للتعبير والتفاهم بين شعوب العالم المختلفة تتخطى حواجز اللغة. وبنلقى انه هذه الخريطة نحن ممكن ندرس خريطة للولايات المتحدة الامريكية او ندرس خريطة للصين، ولذلك نتعرف على كل ما هو موجود في الولايات المتحدة الامريكية او كل ما موجود في دولة الصين. ولذلك نستطيع ان نكون قد ألممنا بكثير من المعلومات في هذه او في هذين الدولتين. والوسيلة في ذلك يتمثل لنا في 3 حاجات. اول حاجة يمكن هي تمثل لنا في الخط او الرمز او اللون، ولذلك عبر هذه الوسائل الخط واللون والرمز نستطيع أن نتعرف على كثير من هذه المعلومات الموجودة على خريطة العالم أو على خريطة أي دولة من الدول التي هي اللغة فيها تختلف عن اللغة العربية أو اللغة الإنجليزية أو اللغة الصينية. ولذلك يستطيع الإنسان عبر هذه الرموز وعبر الخطوط وعبر الألوان أن يتعرف على كثير من الخرط في كثير من دول العالم، على الرغم اختلاف الشعوب، على الرغم اختلاف اللغات لهذه الشعوب. وهذه الخريطة يعني تتخطى لنا هذه الحواجز. أيضا بنلقى هنالك مقاومات أساسية للخريطة، وهذه المقاومات الأساسية نلقاها يمكن تتمثل لنا في 3 مقاومات أو 4 مقاومات. واحد فيها تمثل لنا في العنوان، عنوان الخريطة، والمقاومة مثلا من مقاوماتها تمثل لنا في المفتاح أو دليل الخريطة. وأيضا 3 الاتجاهات، و4 نلقاها تمثل لنا في مقياس الرسم. فإذا هذه 4 مقاومات أساسية هي
تمثل لنا في الخريطة هي عنوان الخريطة، أو هي المفتاح، أو الاتجاهات، أو مقياس الرسم. ونحن نبدأ بعنوان الخريطة. وإذا طلب مني تعريف لعنوان الخريطة ممكن أن نصيغه في هو بمثابة الموجز السريع الذي يوضح أو الذي يبين الغرض الذي من أجله رسمت الخريطة، ويكتب هذا العنوان بوضوح في أعلى الخريطة أو في أسفل الخريطة. فإذا بنلقى إنه هذا العنوان هو مكتوب في أعلى الخريطة أو في أسفل الخريطة. إذا هو بمثابة الموجز، وكلمة موجز معناها حاجة سريعة جدا. يعني الإنسان لما يجي ويقرأ عنوان هذه الخريطة وهو مكتوب في أعلى الخريطة أو مكتوب في أسفل الخريطة يتعرف على هذه الخريطة أو الغرض الذي من أجله رسمت هذه الخريطة. فمثلا لما نلقى المعادن معناها هذه الخريطة تختص بالمعادن، أو إذا وجد فيها الأنهار معناها هذه الخريطة تختص بالأنهار، أو إذا وجد هذه الخريطة عنوانها جزر معناها هذه الخريطة تمثل لنا للجزر. ده ما يتمثل فيه شنو في عنوان. أما بالنسبة للرموز، والرموز هي عبارة عن قاموس يترجم ما بداخل الخريطة. فبنلقى أنه هنالك بعض الرموز موجودة في أسفل الخرط، وهذه الرموز تعبر لنا على كل شيء موجود داخل هذه الخريطة. فمثلا بنلقى في أسفل الخريطة بعض من الرموز تتمثل في الأنهار، في خط مثلا سكة حديد، في خط مثلا لغري نهر، أو في رمز بالنسبة لغرية، أو مثلا تكون هنالك دائرة تمثل لنا عاصمة، أو هنالك مربع يمثل لنا مثلا مدينة. فهذه الرموز عندما نأتي إلى دراسة هذه الخريطة من بينها نلقى هذه الرموز هي متواجدة في داخل الخريطة، وبالتالي نستطيع أن نتعرف على هذه الخريطة بواسطة هذه الرموز الموجودة في أسفل هذه الخريطة. وعندنا الاتجاهات، والاتجاهات يعني تتمثل لنا في أول حاجة إذا نحن قادرين نعرف هذه الاتجاهات فلا بد أن نعرف سهم الشمال. وسهم الشمال بنلقاه هو نقصد به الشمال الذي يشير إلى الشمال الحقيقي أو يشير إلى الشمال الجغرافي، وأحيانا يسمى بالشمال القطبي. فإذا سهم الشمال بنلقاه يقصد به الشمال الذي يشير إلى الشمال الحقيقي أو إلى الشمال الجغرافي، وأحيانا إلى الشمال القطبي. ولذلك بنلقى هنالك بعض من أنواع للاتجاهات، وهذه الأنواع الاتجاهات تمثل لنا في 3 أنواع. واحد، الاتجاهات الأصلية، هنالك اتجاهات أصلية معروفة، وكذلك هنالك اتجاهات أيضا وسيطة أو متفرعة من هذه الاتجاهات الأصلية. وثالثا الاتجاهات المتفرعة من الوسيطة أو الاتجاهات المتفرعة من الفرعية. ولذلك هي 3 اتجاهات، يا إما تكون اتجاهات أصلية أو اتجاهات وسيطة أو فرعية. والنوع الثالث مثل لنا فيه الاتجاهات المتفرعة من الوسيطة. نأتي لأول هذه الاتجاهات وهي الاتجاهات الأصلية. والاتجاهات الأصلية هي 4 اتجاهات، هي 4 اتجاهات. وال4 اتجاهات دي نلاقيها تمثل لنا في أول حاجة في الاتجاه الأول هو يتمثل في اتجاه الشمال، ونرمز له بالرمز ش، والدرجة بتاعته هي تبدأ من 0 وتنتهي ب 360 درجة، وهذا الجزء يتمثل لنا في الشمال و0 إلى 360 درجة. والاتجاه الثاني هو يتمثل لنا في الشرق ونرمز له بالحرف غ، وأيضا الدرجة بتاعته تمثل لنا 90 درجة. والاتجاه الثالث يتمثل لنا في الجنوب، وأيضا يتمثل لنا درجته 180 درجة ونرمز له بالرمز ج. وأما الاتجاه الرابع وهو الغرب ونلقاه نرمز له بالحرف غ، والدرجة بتاعته 270 درجة. ولذلك إذا نحسب هذه الدرجات نحسبها على حسب مع عقارب دوران الساعة، وبالتالي تبدأ من 0 وتنتهي ب 360 درجة. في النهاية
ننتهي أو نكتفي بهذا القدر، على أمل أن نلتقي في الحصص المقبلة إن شاء الله، وفي جغرافيا للصف الأول في الخرائط الكنتورية. ونشكر على القائمين على قناة تفوق الفضائية وعلى طاقم في هذا الاستديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طيبة التعليمية، مدرسة كل أسرة.